فيديو جديد ودي بداية لسلسلة جديدة قررت اسميها حاجات مميزة لانه اللي هتكلم عليه فعلا حاجات مميزة. فيديو النهاردة هتكلم عن مكان مميز جدا وفكرته مميزة جدا نقدر نتعلم منها حاجات كتير، مش بس المكان وكمان صاحب المكان ليه قصة مميزة جدا، وده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة. المكان بتاع النهاردة اسمه بومي لانيت، يعني الأرض والسماء. بومي لانيت هي مساحة للمعايشة ما بين الإنسان والطبيعة. المكان موجود في مدينة يوجياكرتا في وسط جزيرة جاوا. ناس كتير بتروح المكان ده على انه مطعم او مكان يقعدوا وسط الطبيعة ويستمتعوا بيه، سياحة طبيعية. بس المكان فيه اكتر من كده، المكان مبني على اسس ليها علاقة بالتعاليم الاسلامية. مش بس كده، وكمان بيحافظ على البيئة، فهو أخذ التعليم والمفاهيم الإسلامية عشان يطبقها في الحفاظ على البيئة. مؤسس المكان اسمه اسكندر وورونتو أو با اسكندر، من أب إندونيسي ومن أم إنجليزية، وأسلم سنة 2000. ومن ساعتها وهو بدأ يبحث عن تعليم الإسلام ويفهم أكتر عن الإسلام، وبدأ بومي لانيت في 2006. ولما سألناه عن سر التسمية هو ده اللي قاله لنا. Bumi langit itself, if you translate it in English, it's mean earth and heaven. You know, usually people when they express these two things, they will say heaven and earth. You know, but why I decided to use earth first, then heaven second, is because I think the obligation nowadays is more on taking care of the earth. Yeah. You know, let's say the heaven is already been taken care by the angels, you know, and I hope they don't have problem with it. با اسكندر حكالنا عن رحلته وازاي ان هو كان بيحاول يلاقي نفسه ويتعلم اكتر عن الاسلام. وبومي لانيت هو المكان اللي كان بيطبق فيه المفاهيم اللي كان بيتعلمها، منها مفهوم مهم جدا وجميل جدا، مفهوم حلال طيب. مفهوم حلالا طيبا بيطبقوه سواء في طريقة الزراعة او في الاكل اللي بيتعمل في المطعم عندهم. لو هنتكلم بقى على طرق الزراعة اللي بيستخدموها، ففي حاجة اتعلمتها مميزة جدا وهي البيرماكولتشر أو الزراعة الدائمة. طريقة الزراعة الدائمة بتعتمد على انه يكون في نظام ايكولوجي. النظام الايكولوجي ده بتقدر تعمل طريقة للزراعة تكون مستدامة وكمان بتكون مكتفي ذاتيا. المكان بيتكون من مزرعة ومطعم ومؤسسة تعليمية وتطوعية. ومن كتر ما المكان مشهور، في 2017 زاروا الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية باراك أوباما. ودي كانت الحاجات المميزة في بومي لانيت. تفتكروا النموذج ده اتطبق في مصر ولا لسه؟ لو تعرفوا نموذج اتطبق في مصر تقدروا تقولوا لنا تحت في الكومنتس. لو ما فيش، تفتكروا ممكن ازاي ننشره وازاي نطبقه في مصر؟ وتقدروا برضو تقولوا لنا رأيكم في الكومنتس. اشوفكم في فيديو جديد، وتنسوش اللايك والشير والكومنت والسبسكرايب. مع السلامة.